ريزو أو زي ما ناس كتير بتقول عليه رز كنتاكي ده طبق حكايته تقيلة قوي. أصله في الأساس ما هوش مصري ولا حتى أمريكاني، ده أصله إيطالي قديم جدا. كمان هقولك سبب تسميته كده إيه. من مئات السنين لما العرب جابوا الرز لإيطاليا قالوا لك هو الرز ده ينفع نزرعه عندنا. زرعوه وابتدوا يجربوا يطبخوه كمان بطرق مختلفة، بس مش بشعرية زينا، لا لا لا. دول كانوا بيحمروه الأول في شوية بصل وزبدة، ويزودوا عليه مرقة شوية بشوية لحد ما يبقى كريمي كده كأنه صوص. حدوتة كمان بتقول إن في القرن ال16 عامل كان بيشتغل في بناء كاتدرائية ميلانو حب يجرب يحط زعفران على الرز عشان يديله لون كده زي الدهب، ومن هنا اتولدت أشهر نسخة لريزوتو ميلاني. أيوة، هو اسمه جاي من كلمة ريزوتو الرز الإيطالي، يعني ببساطة الريزو اللي ابتدى كتجربة إيطالية انتهى كأكلة كلنا بنحبها جنب الفراخ المقرمشة. قوليلي في الكومنتات، بتحب رز الريزو مع الباربيكيو صوص ولا مع أي صوص وخلاص؟